جينا من تمنراست باش نجيو نحيو التظاهرة نتاع يناير وولاية جلفه، وجينا باش نعرضوا عرض تاكوبا، هذه يسموها تاكوبا. في تمنراست معروفة تاكوبا هذه تاع التوارق، نختلفوا باتباع تاع الشاش، كاين اللي نقب الشاش ابيض وكاين اللي نقب الشاش كحل.